منشور ما دايرة لي حتى شي حاجة وشبع فيها مليون. واتجهنا للقضاء، شي 8 شهور هادي كنصب عليها بواحد 2 المليون. قال لي غنطلع التيك توك تاعك. Alors نصب عليها ولا كيتفاوض معاها، كتقول لي عطيني رزقي ما درتي شي، كيقول لها لا هذه واحد الحفل واحد الدار. السلام عليكم الإخوان الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. في هذا الفيديو جينا غنشوفوا تصريح ديال ولد عباس اللي هو ولد امي خدوش، وغيشرح لنا التفاصيل ديال المشكلة اللي وقعت بينه وبين عائلة رضا ولد الشينويه، واشنو وقع لهم في المحكمة اثناء الجلسة. هادشي كامل غادي نشوفوه في هاد الفيديو. بنادم فيه السكر وفيه طون السيدة، جينا حنا غوتت لينا، هو مشى في حالته، غوتت لينا، تقدمنا للجدارميه، درنا محضر على الجدارميه، تقدمنا الشكايات، بقينا صافي. قلنا نقولوا لوالدك تعرف تعطي مشي في حالته، حنا غنخلفوك هادشي اللي ضاع لك غنخلفوك ماشي مشكل. المهم علينا حتى كنتفاجئوا واحد النهار عندي واحد الخواتي كدير تيك توك، طلع لها تيك توك مزيان، دايرين واحد العيد ميلاد لواحد بنت اخت. Alors من دايرين عيد ميلاد كنتفاجئوا تيك توك تحيد من بلاصتو، من تحيد من بلاصتو نات واحد نات الخوادري ما قالت والو، الخوادري قالت لك صافي انا ماشي مشكل، المؤمن مصاب. نات الوالدة دارت واحد ال live، من دارت واحد ال live ما عيراتوش هما، ما عيراتوش اصلا، ما عيراتوش، كتقولوا حسبي الله ونعم الوكيل، هادي الله ياخذ فيكم الحق. هادي حتى ناضوا هما، ناضوا واحد التسريبات المعيور السبان في واحد ال live، مو ماشي تمو عا كيشقى لها، كيشقى لها بالتعرف، ماشي مو هي اصلا، ماشي مو كان كيشقى ليها، كان مربي لاولادها. المهم علينا تناضوا هوايا، خرجت هي، خرجت بنت اخرى، خرجت بنت اخرى، وينوضوا قال لها سكتي سكتي انا نعطيهم، وبقى كيشبع فينا معيور السبان هذه. المهم شدينا السيديات درناهم، شدينا فيديو درناهم سيديات، قدمناهم، درنا شكوى، قدمنا للوكيل الملك، مشينا l'APJ تاع مولاي رشيد، عمرونا محاضر. Alors من عمرونا محاضر صنتوا لينا، تصنتوا للاخ الصغير، تصنتوا للاخ المتوسط، تصنتوا للخوادريه، تصنتوا للوالده. من تصنتوا ليهم صافي بقينا كنجيو عندهم. واحد النهار كنكتشف طالع هو بشورط، انا اللي باقي ما بغيتش تدخل لي دماغي، طالع شورط في l'APJ منطقة مولاي رشيد، طالع بشورط وصنداله بحال هو مخيم في النحلة، طالع وبدا يعيح، لا انا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ربكم نمشيو معكم الحبس. انا هذيك قدام شاف l'APJ، شاف ود الشينويه، رضا بوزيدي ود الشينويه، ملقب لي ود الشينويه، جا بغى يضرب راسو، بحال بغى يضرب راسو بجاجه ولا يشدو، شاف l'APJ طيحو، داروا لي فيديوهات. بقيت حنا بقينا باركين، ما هضرنا معاه ما تكلمنا معاه ما والو، ما علينا. قال لك اودي حنا غنتسناو، تسناو، قال لك اودي عمرو لي محضر، درنا لي فيديو غنستشروا مع النيابة العامة باش على حساب هذاك المشاكل اللي دار وسط l'APJ، كنتسناو غير تعتقل، ما تعتقلش. من تستشروا مع النيابة العامة طلقوا في حاله سراح. جينا دابا تقدمنا للمحكمة المشكوره، تقدمنا للمحكمة الابتدائية، حتى كنتفاجئوا قال لك اودي راه تعتقل في قاعة 3. دابا شدوه هو. هادشي اللي قالوا لي شدوا، انا ما عرفتش، باقي ما عرفتش حيت هي. شنو المطالب ديالكم نتوما؟ المطالب تاعنا ما غنسامحوش ليه، انا بعدا ما نسامحش ليه، حيت عذب لينا امنا، ما غنسامحش ليه لا في الدنيا لا في الآخرة. هذا واش ابتزموك في هاد الفلوس؟ ابتزموه دار لي 2 مليون نصب عليها، وعندنا ما يوفي، وعندنا سيدي تاع الهاكر اللي دا الاخت دا لها الفيديو، عندنا سيديات كيبتهز فينا كيقول عطيني 4000 7000 درهم، عطيني 8000 درهم، عطوني 3000 درهم. وعندنا ال audio تاع الهاكر اللي كيقول لنا ودي راه جات عندي الشينويه وجا عندي رضا بوزيدي اللي ملقب الشينويه، وجات عندي الحكومة هي اللي عطوني 7000 درهم وقال لي حيد هاد السيد، حيد لها التيك توك تاعها. دابا شنو تقدر تقول لنا انت على الملف ديال علاش اصلا انت دابا تبعتي ولد الشينويه؟ انت ابو حس جرحنا في عاطفتنا، جرحنا في ولادنا، ما بقيناش كنعسوا، ما بقيناش بزاف، ماشي غادي تغلبنا ولا non non، حنا كنحترموا القانون، القانون فوقنا، حنا كنحترموا القانون، كنحترموا الضابط القضائية، كنحترموا السيد الوكيل الملك، وكنحترموا النيابة العامة. هادشي اللي كاين. علاش ما بغيناش نديروا معاه حتى شي حاجة اجراءات خايبة؟ حنا قدمنا الشكاوى تاعنا وكن نصفونا الناس الامن تاع منطقة مولاي رشيد، نصفونا سيد الوكيل الملك اللي محكمة الجزريه. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين اساسي. OK، دابا الناس اللي ما كيعرفوش رضا الشينويه، يعني انت كيفاش داير هو في الطمر غير réseaux sociaux، كيفاش داير؟ خايب بزاف، خيب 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 بزاف، خيب، ما عندوش الصاحب، ما عندوش العلاقة، كيعرف الفلوس ويعرف يبيعك حتى وياخذ الفلوس، ما عندوش مشكل هو. ما عندوش، هو ما عندوش مشكل يبيعك حتى وياخذ الفلوس، ما عندوش هو المشكل، هو كيعرف الماديات. كيعرف حتى شي حاجه. بالنسبة لهم الشوف ولا في المحكمه؟ انا ما شفتوش، انا كاين قالوا لي الاخوان، قال لي ودي رجاء التقديم، جا هو الاخر. بالنسبة للسامع عليكم انتم؟ هو الاخر كيقول كان عندي 100 مليون، انا كيقول كان عندي 100 مليون انايا، كيقول عندي 100 مليون ما غنتشدش، كيقول كان عندي 100 مليون وعندي طوموبيلات وعندي ديور وعندي، كيقول عندي 100 مليون ما غنتشدش. بالنسبة كيفاش بقات مع المشكل؟ مكرفسه مسكينه، مكرفسه في حياتها، عندها 70 عام، مراة كبيرة عندها 70 عام، وتنوض في الفيديوهات تنوض تعايرها وتنوض تسبها وتنوض تسخسخها قدام ولادها وتعاير ولادها وتعاير بناتها. حشومه حشومه حشومه. انا بعدا حشومه، ما هادشي اللي كاين. وبالنسبة لخويا السيد، واش غنقولوا نطالبوا ليه اقصى عقوبه؟ اقصى عقوبه، انا بغيت ليه اقصى عقوبه، ما غنسامحش ليه لا في الدنيا لا في الاخره، حتعذبنا في حياتنا، ما غنسامحش ليه. كلمة اللي كان كيسمع في المشكل. لا، ما غنسامحش ليه، انا بغيت ليه الحبس في الحبس.